السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا البروغرام بالنسبه للطلب، بالنسبه للتلاميذ اللي دايرين هذا العام تخصص علوم الاقتصاديه ولا علوم التدبير المحاسباتي بالنسبه للبكالوريا حر، بكالوريا باك ليبر. غادي نقدم لكم خمسه المواد اليوم ان شاء الله: لا كونتابيليتي جينيرال، ليكونومي اورغانيزاسيون دي زونتربريز، ليكونومي جينيرال ستاتيستيك، droit fiscal et social ou l'informatique de gestion. نبداو بلا كونتابيليتي جينيرال بالنسبه للتخصص ايكونومي. داكور، عندهم دو بارتي، عندهم لي ترافو دو فان ديكزارسيس، عندهم فيهم خمسه دروس: لا ريغولاريزاسيون دي ستوك، les amortissements, les provisions, régularisation du compte de produit de charge, des charges de produits, ou le cas de synthèse, faire les annexes. Par le tableau d'amortissement, tableau de provisions, tableau des immobilisations entre co-financières. D'accord, هذوما les tableaux اللي عندهم، هذوما les الدروس اللي عندهم في البارتي نيميرو 1 تسمى les travaux de fin d'exercice، فيهم 13 نقطة فاصلة 5. بالنسبة لا دوزيام بارتي فيها l'analyse comptable. داكور، فيها اناليز دو بيلون، ما يسمى فيها لو طابلو دو ريكلاسمون ودغيسمون، فيها لي راسيو دي كالكول. دونك لي جورنال ما غاديش يكون عندكم في لابارتي الثانيه الجورنال، غادي يكون عندكم سو فورم دي طابلو ا رومبليغ و دي راسيو ا كالكولي. عندنا ايغالمون لاناليز ديكسبلواتاسيون، فيه جوج ديال الدروس، فيه او اس جي وفيه لو تي اي دي. او اس جي هي ليطا دي سول دو جيستيون، داخل مع لي زيتا دو سانتيز. وكاين لو طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال اللي تنحسبوا به، اللي هو ان طابلو بحال قلنا ريزومي ديال لو سي بي سي، فيه لو شيفر دافير، لي كوفاريابل، لا مارج كوفاريابل، فيه لي كوفيكس وفيه الريزلتا كورون. تنحسبوا واش البروجي رونطابل ولا نون رونطابل. بحال ليكزومبل تنحسبوا لو سوي دو رونطابيليتي ولا البوان مور ولا لا مارج دو سيكوريتي ولا لانديس دو سيكوريتي. بالنسبه للناس التخصص ديال علوم التدبير المحاسباتي، بالاضافه الى هاد لي دو بارتي عندكم لا ماتيماتيك فينونسيير، لي ماتيماتيك فينونسيير في واحد 3 بوين، وعندكم لا كونتابيليتي اناليتيك فيها واحد 3 ادمي ولا 4 بوين. داكور، هذا هو الاضافه بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي. بالنسبه للناس ديال ليكونومي راه المعامل ديال لا كونتابيليتي هو 4. بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي المعامل ديال لا كونتابيليتي هو 6. تري بيان، ندوزو الماده الثانيه هي ليكونومي اي اورغانيزاسيون دي زونتربريز. ليكونومي اي اورغانيزاسيون دي زونتربريز. تري بيان، بالنسبه ليكونومي اورغانيزاسيون دي زونتربريز غادي نبداو بالنسبه للتخصص ديال لا سيونس ايكونوميك. لا سيونس ايكونوميك عندهم دو بارتي، لا بارتي الاولى تتسمى لا استراتيجي اي لا كرواسونس، ولا بارتي 2 تتسمى لا جي ار اش، لا جيستيون دي ريسورس هيومان. بالنسبه للبارتي 1 استراتيجي كرواسونس فيها نوسيون دو لا استراتيجي، اشنا هي لا استراتيجي، اشنا هي الميتي، اشنا هي الميسيون دو لونتربريز، اشنا هما لي فيناليتي، لي 3 فيناليتي ايكونوميك سوسيال اي سوسيتال. داكور، بالنسبه للبلانيفيكاسيون استراتيجيك تنهضروا فيها على مثلا يعني شنو هي لا بلانيفيكاسيون، اشنا هو لي فورم دو ديسيزيون. تنهضروا على الدياغنوستيك استراتيجيك سواء انترن سواء اكسترن. بمعنى انترن يعني الانترن لونتربريز، اكسترن تنديروا ان دياغنوستيك بالنسبه للانفيرونمون. ملي تنهضروا على دياغنوستيك انترن تنهضروا على لي فورس لي فيبليس ديال لونتربريز. ملي تنهضروا مثلا على دياغنوستيك اكسترن تنهضروا على لي زوبورتونيتي و لو موناس ديال لونفيرونمون، يعني الفرص والمخاطر ولا التهديدات ديال المحيط ديال الشركه. تنهضروا على لي زوبسيون استراتيجيك ولا لي زوريونطاسيون استراتيجيك ديالهم، هما كاينين عندنا خمسه لي زوبسيون استراتيجيك ولا لي زوريونطاسيون استراتيجيك، لي زاكسون اون جينيرال. عندنا لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون، لونتربريز تتخصص في واحد التخصص واحد، تكون واحد الميتي وحده. لا ديفيرسيفيكاسيون تدير بليزيور ميتي، مجموعه لي ميتي. كاينه ايغالمون لامبارتيسيون، يعني لونتربريز تدير دي بارتناريا دي كوبيراسيون دي زاكور افيك دوطخ انتربريز تيتعاونوا بيناتهم. كاينه لانتيغراسيون، يعني ما يسمى بالاندماج ديال الشركات بحال فيزيون، بحال فيزيون ابسوربسيون، مثلا تيندمجوا جوج شركات باش يعطونا شركه وحده ثالثه، ولا شركه تتمتص ولا تابسوربي اون اوتر انتربريز باش تكبر هذيك الشركه. هنا تيحل لنا الشابيتر 4 اللي هو تنهضروا على لا كرواسونس دو لونتربريز، يعني لوغمونطاسيون دو لا تاي دو لونتربريز. ملي تنهضروا على لوغمونطاسيون دو لا تاي دو لونتربريز سيتادير واش تيكون عندنا واحد لا كرواسونس انترن ولا اكسترن، سيتادير واش بلي بروبر موين دو لونتربريز ولا تدير دي بارتناريا باش تكبر لونتربريز. يعني عندها ارتباط بلي زوبسيون استراتيجيك. وعندنا ايغالمون لا كونسونطراسيون دو لونتربريز، التركيز ديال الشركات، يعني تيكون عندنا بزاف ديال الشركات في المارشي تيبداو يتقلصوا غراس لابسوربسيون ولا الفيزيون، تيولوا شركات قلال في السوق. وتنشوفوا الانواع ديال لا كونسونطراسيون، واش اوريزونتال واش فيرتيكال واش كونغلوميرال. بالنسبه لا بارتي 2 عندنا لا جيستيون دو ريسورس هيومان، كاينين لي زونجو، لي دومين دو لا جي ار اش، لي ريلاسيون هيومان، الريكروتمون، المراحل ديال الريكروتمون، لي زيتاب ديالو، لا فورماسيون، لا جيستيون دي كارير، البلان سوسيال. هذا بحال قلنا درس شامل، هما جزئوا لكم دي بتيت شابيتر داكور، باش يسامبليفيو. هما بحال قلنا
تنهضروا على لا جي ار اش، هو تخصص كبير ولكن هي بوغ سامبليفي لي شوز داروا لكم على سو فورم ديال 8 لي شابيتر. بالنسبه للبارتي الاولى نورمالمون يقدر يكون عندكم 10 ونص، يقدر يكون عندكم 9 على حساب واش تحت عندكم واحد كيسيون دو سانتيز. الا تحطات في لابارتي الاولى تكون عندكم 10 ونص، الا تحطات في البارتي الثانيه تكون 10 ونص في الجي ار اش و9 في استراتيجيك كرواسونس. الا تحطات لك الكيستيون في استراتيجيك كرواسونس تكون 10 ونص و9 بالنسبه لا جيستيون دو ريسورس هيومان بيان سور 0.5 ديال البريزونطاسيون دو لا كوبي. بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي بالاضافه الى هاد لي دو بارتي عندهم également la fonction d'approvisionnement, la fonction de production, la fonction financière ou la fonction marketing. يعني زايدين عليهم بربعه دروس. داكور. بالنسبه للمعامل، بالنسبه للسيونس ايكونوميك المعامل 3 وعندهم ساعتين في الوطني. بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي المعامل ديالهم 6 وعندهم 3 ساعات في الامتحان الوطني. الماده الثالثه هي ليكونومي جينيرال ستاتيستيك. بالنسبه لهذا المقرر هذا عندنا بالنسبه لا سيونس ايكونوميك عندهم 4 بارتي، يعني البارتي 1 2 3 و 4. وبالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي عندهم 3 لي بارتي، يعني البارتي الاولى الثانيه والثالثه. بالنسبه للمعاملات، بالنسبه لا سيونس ايكونوميك عندهم المعامل 6 وعندهم 3 سوايع في الوطني. بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي عندهم المعامل 3 وعندهم ساعتين في الوطني. بالنسبه للبارتي 1 تتهضروا على المارشي، شنو هو السوق، الانواع ديالو، تتهضروا على قانون العرض والطلب، لي كاركتيرستيك ديال لوفر، لي كاركتيرستيك ديال لا دوموند، الانواع ديال المارشي سولون لوبجي، سولون لا زون جيوغرافيك اكسيتيرا. بالنسبه للسيركوي ايكونوميك تتهضروا على لي 4 اجون ايكونوميك، لي 4 اجون ايكونوميك اللي شفتوا نورمالمون الناس اللي قراو ديجا ليكونومي راه شافوهم في السيزيام اني. تشوفوا لي ميناج، لي زادمينستراسيون بوبليك، لي سوسيتي فينونسيير، لي سوسيتي نون فينونسيير et le reste du monde. بالنسبه لي زاغريغار سامبل، le PIB مثلا PIB taux de croissance, RMBD, taux d'investissement, taux d'épargne, d'accord. يعني l'épargne nationale, d'accord. يعني des résultats، يعني تيكون عندكم des exercices تتحسبوا des éléments des agrégats وتتعطيو لا ليكتور ديالهم. بخيمير بالنسبه للبارتي الثانيه هي l'intervention de l'État. l'intervention de l'État فيها مثلا لي تيب دو مارشي سون لو ريجيم، غادي تهضروا على المونوبول اوليغوبول والكونكورونس مونوبوليستيك، غادي تهضروا ايغالمون على لانفلاسيون التضخم، غادي تهضروا على الشوماج، وغادي نهضروا على لانترفونسيون دو ليتا، تهضروا على لا بوليتيك ايكونوميك وفيها جوج، فيها لا بوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بيجيتير، يعني السياسه الماليه والسياسه النقديه. داكور. يعني تنهضروا على الميزانيه ديال الدوله، كيفاش الدوله تدخل المداخل ديالها فين تيتصرفوا، المصاريف ديالها، دوك لي ديبونس، النفقات ماشي المصاريف، النفقات ديالها لي ديبونس فين تيمشيو، واش من السياسه ديال الدوله والسياسه ديال دو غولونس الرفع من الوتيره ولا بوليتيك دو ريغور يعني الصرامه. سا ديبون هذيك الوضعيه اللي كاينه في المغرب في هذيك السنه والهدف منها. بالنسبه للبارتي 3 لي شونج اكستيريور تهضروا على اشنو هما الانواع ديال المنتوجات اللي تتصدر للمغرب، لي زيكسبورطاسيون، لي زامبورطاسيون، دوغرو ديفيرتيغ ديال ليكونومي ناسيونال، واش منفتح على الخارج ولا منغلق. غادي تشوفوا لي تيوري، النظريات الاقتصاديه بالنسبه لا تيوري ديال البروتكسيونيزم، الناس اللي تيقولوا الحمائيه خصنا نطبقوا لي دغوا دو دوان على السلع اللي تدخل الارض الوطن. كاينين عاوتاني لي بيرو اللي تيهضروا لي كلاسيكيين تيقول لك ان خصنا نفتحوا باش حتى شي دوله ما يمكنش تنتج المنتوجات ديالها، يعني تتحقق ما يسمى بلوطارسي الاكتفاء الذاتي. كاين ايغالمون بالنسبه للناس ديال ليكونومي عندهم ما يسمى بلو ديفلوبمون بيرسبكتيف ايكونوميك. لو ديفلوبمون تهضروا على الدول المتقدمه شنو هما الميزات ديالهم باش يتميزوا، بحال نسبه الاميه قليله، نسبه التمدرس مرتفعه، الفقر، يعني الدخل الفردي، يعني مجموعه من المعايير. لا موندياليزاسيون يعني العولمه والايجابيات ديالها والسلبيات ديالها، ولا نوفيل ايكونومي دوك الاقتصادات الصاعده باش يتميزوا. بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي ما عندكمش هاد لابارتي ديال لو ديفلوبمون اي لي بيرسبكتيف ديفولوسيون. بالنسبه للناس ديال ليكونومي عندكم لي 4 بارتي. بالنسبه للماده الثالثه، الماده الرابعه اللي هي لو دغوا فيسكال اي سوسيال. بالنسبه للدغوا فيسكال اي سوسيال عندكم المعامل واحد نفس المقرر بالنسبه لجميع التخصصات. عندكم لانتروداكسيون تتشوفوا شنو هي الضريبه، الانواع ديال الضريبه، واش امبو ديريكت امبو انديريكت، تتفرقوا بين لامبو لا تاكس لا بارافيسكاليتي. عندكم ايغالمون لي سورس لوبجيكتيف ديال لامبو. عندكم ايغالمون لا تيفيا لا تاكس سور لا فالور اجوتي، لامبو سور لو ريفوني سالاري، كيفاش نحسبوا السالير ديال واحد السالاري في واحد الشركه، كيفاش نحسبوا لو سالير نيت، خصنا ندوزو من لي 5 ايطاب.
انت عندكم ايغالمون لامبو سيغ لو سوسيتي اللي كتنفتح بالضريبه على الشركات، وعندكم لو كونترا دو ترافاي، بمعنى يعني العقود الشغل. شنو هو الفرق بين عقد شغل دائم ومؤقت؟ يعني لي كونترا ديغ ديتيرميني، لي كونترا ديغ انديتيرميني. وغادي تهضروا ايغالمون لا سيساسيون دو كونترا دو ترافاي، مثلا واش عندنا ليسونسيمون ولا عندنا لا ديميسيون. تشوفوا الفرق بين الاستقاله والاقاله. مثلا الاستقاله هو السالاريتي من يعني من كامل القوى العقليه تقدم استقاله ديالو للشركه، والاقاله هي الشركه اللي تتقيل، يعني تطرد، نقولوا ليسونسيمون، تطرد هذاك العامل بويسكو الى كومي دي فوتوغراف مثلا اخطاء جسيمه. والخطا الجسيم غادي تشوفوا الانواع ديالو وشنو هما الفرق بين خطا جسيم وخطا غير جسيم. داكور. بالنسبه ايغالمون عندكم لانفورماتيك دو جيستيون، عندكم فيها دو بارتي، فيها الميكروسوفت اوفيس، فيها الاكسل. تعطيكم ان طابلو تتحسبوا لي فونكسيون بحال فونكسيون سي، تعرفوا تعمروا الطابلو ديالكم بلي فونكسيون. عندكم اللوجيسيال دو كونتابيليتي تسمى سيج، تتشوفوا شنو هو اللوجيسيال دو كونتابيليتي، تتشوفوا يعني البارامتراج ديالو. خصكم تعرفوا البارامتراج، كومون سيزي البلان كونطابل، كومون سيزي لي جورنو، كومون سيزي لي فاكتور افيك تي في ا، فاكتور افيك لي 3 زير غابي غوميز غيستون. يعني تعطيكم كيفاش دوز واحد لوبيراسيون في اللوجيسيال كونطابل، تيكون عندكم براتيك. بالنسبه للمعامل ديال الدروا فيسكال سوسيال، معامل واحد، عندكم اون في الوطني. بالنسبه للانفورماتيك دو جيستيون عندكم حتى هو المعامل واحد، وعندكم اون ساعه في الوطني. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الله يوفق الجميع.